سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا، أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، نشكو إليك ضعف قوتنا وكلة هيلتنا وهواننا على الناس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في كشمير الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل جهادنا. اللهم قدر فتح الهند بأيدينا ويسر لنا، ثم بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك في ساعة القتال وفي غزوة الهند برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم أعتق رقابنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون،
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.